السلام عليكم مرحبا بكم. دونك في هذا l'exercice هذا ان شاء الله غنشوفوا la correction du premier exercice concernant le cours ديال notion de logique. Alors la question هنا étudier la valeur de vérité des propositions suivantes. Donc la première proposition P1 quel que soit x appartenant à R x au carré supérieur ou égal 0. هذه la proposition هذه la proposition P1. Donc عندنا quel que soit x appartenant à R x au carré supérieur ou égal 0. طلبوا donc d'étudier la valeur de vérité, يعني نعرفوا واش vrai ou la fausse. هنا غادي نزيدو حتى la justification, on justifie votre réponse ou la justifier votre réponse. Votre réponse. Alors كيفاش غادي نديرو نجاوبوا على هاد الاسئله بحال هكا؟ قلنا étudier la valeur de vérité هي واش la proposition vraie ولا fausse، يعني واش صحيحه ولا خاطئه. واحد النصيحه هنا بالنسبه باش نعرفوا اون بروبوزيسيون واش فري ولا فوس. اول حاجه هو نحاولوا نقراو لا بروبوزيسيون ونفهموها، لان الا ما فهمناش لا بروبوزيسيون ما نقدروش نعرفوها واش فري ولا فوس. بطبيعه الحال الا ما عرفناش واحد لا بروبوزيسيون ما فهمناهاش مزيان، ما فهمناش المعنى ديالها، ما يمكنش نحكموا عليها واش فري ولا فوس. دونك il faut nécessairement comprendre le sens ديال هذه لا بروبوزيسيون. دونك كيفاش كنديروا نفهموا اون بروبوزيسيون؟ كيفاش ندير نفهم اون بروبوزيسيون؟ بيان سور ماشي كاع لي بروبوزيسيون نقدروا نفهموهم فاسيلمون، ولكن او موان كاين كيلكو زيتاب و جور ابري جور بطبيعه الحال غتولي مزيان في هاد لا كومبريونسيون دي بروبوزيسيون، لان لا كومبريونسيون دي بروبوزيسيون هي اهم حاجه. مثلا هذا اكزومبل هذا او لا شنو هي المرحله اون جينيرال؟ شنو هما المراحل؟ اول حاجه نحاول نقرا لا بروبوزيسيون، نقراها ونعاودها بزاف ديال المرات، هذه النصيحه الاولى. ثاني حاجه نقراها مثلا قريت المكمل هذا الكونتيفيكاتور نحبس هنا، مثلا نقرا بهذه الطريقه هذه بشويه، يعني مثلا كالكو سوا اكس ابارتمون ار ونحبس ونقول قلنا اكس او كاري سوبيريور او ايكال 0. شي لقيتيها بشويه تقدر تفهم هذا البروبوزيسيون. اذا نحن نجاوبوا على هذا المثال هذا افيك دي زيكزيرسيس بيان سور غنولوا مزيان. دونك هنا هذا بروبوزيسيون كيل كو سوا اكس ابارتمون ا اكس او كاري سوبيريور او ايكال 0. نقراوها بطريقه واحده اخرى، كيف ما خدينا اكس بارتين ا او كاري ديالو بوزيتيف سوبيريور او ايكال 0. وهنا بطبيعه الحال محتاج لي بريروكي، محتاج واحد لو سافوار اللي خصو يكون عندنا، هو ان اي عدد او كاري ماشي غير او كاري وسط عدد بير ار في المكان يكون بوزيتيف سوبيريور او ايكال 0، يعني هاد لا بروبوزيسيون هادي صحيحه. كيما خديتي اكس من ار اكس او كاري غتلقاه فريمون كبر من او تيساوي 0. تري بيان، دونك غنكتبو بي 1 اي فري. دونك هادي هي لا فالور دو فيريتي، سا فالور دو فيريتي اي فري، بي 1 اي فري. بالنسبه لا جوستيفيكاسيون شنو ممكن نقول في لا جوستيفيكاسيون؟ كاينين دي بروبوزيسيون اللي نورمالمون كيكونوا ايفيدون، يعني كيكونوا باينين بانهم راهم صحاحين، ما كيحتاجوش من ديمونستراسيون، واخا هو نورمالمون كلشي ممكن ديمونطريو عليه، كلشي ممكن ديمونطريو عليه بطبيعه الحال داكشي اللي سبقو. الوغ هذا بروبوزيسيون الاغلبيه ديالكم غايقول بان سي يعني ايفيدون، شي حاجه اللي هي ايفيدون اكس او كاري سوبيريور ايكال 0. ايفيدون الا ما قالش لك جوستيفي، الا قال لك جوستيفي واخا شي حاجه ايفيدونت ولكن خاصها جوستيفي عليها، يعني تحتاج داك لي بريروكي او تحتاج داكشي اللي سبق بحال تعاود جوستيفي عليها لو نوفو من جديد. دونك علاش اي عدد او كاري بوزيتيف؟ كاين بزاف ديال لي جوستيفيكاسيون، ولكن لا جوستيفيكاسيون اللي هي تري فاسيل هو ان x au carré c'est un produit de x avec x lui-même. Donc x avec x ça veut dire ils ont le même signe. Donc et on sait que le produit de deux nombres ont le même signe est toujours positif. Donc هذه هي la justification. On a pour tout qui ماخدينا نقدروا نكتبوا avec les quantificateurs pour tout x appartenant à R. هنا l'ensemble R كما قلنا في الدرس ou là qui marche notre tronc commun, il y a l'ensemble de tous les réels. Moi, قاع الأعداد اللي كنعرفوه jusqu'à maintenant. فهاد الآن كنعرفو l'ensemble R. قاع الأعداد اللي كنعرف راه كاينين في R. Donc on a pour tout x appartenant à R, x au carré égale x fois x. نكتب هنا produit. ونكتب هنا positif car c'est un produit
c'est un produit de deux, par exemple, de deux réels ont le même signe. Ont le même signe. Très bien. Alors, j'espère que la réponse est très claire. X au carré égale x fois x est un produit de deux nombres qui ont le même signe, donc va bien sûr être positif. On passe maintenant à la deuxième proposition. Il existe x. Donc la deuxième proposition P2. La deuxième proposition P2. Donc il existe x appartenant à R tel que x moins 1 égale 0. Tel que avec deux points x moins 1 égale 0. Alors, كيف ما قلت لكم إلا بغينا نعرفوا هذا البروبوزيسيون واش فري ولا فوس، أول حاجة خصنا نديرو شنو هي؟ هو خاصنا نفهمو هاد لا بروبوزيسيون، نفهمو شنو المعنى ديال هاد لا بروبوزيسيون. دونك كيفاش غنديرو نفهمو هاد لا بروبوزيسيون؟ خصنا نقراوها نعاودوها حتى نفهموها، ونقراو بطبيعة الحال كل مرة بالشكل اللي كنفهمو به، كل واحد كيف فهم الطريقة ديالو. ألوغ هنا il existe un x appartenant à R, ou il existe au moins واحد x appartenant à R, x un réel كما كان اللي كيحقق x moins 1 égale 0. واش كاين؟ وحنا تطرح لا كيسيون est-ce qu'il existe؟ كنقول بحال هكا، حنا حيت هنا هذا البروبورسيون كيقول لك راه كاين واحد دو ريال x، إلا عوضتي هنا x ونقصتي منه واحد غيعطيك صفر. دونك هنا tu poses la question est-ce qu'il existe un x, un réel x avec x moins 1 égale 0 tel que x moins 1 égale 0. واش نقدروا نلقاو واحد لو ريال اللي ناقص من واحد يبقى 0. دونك il faut bien sûr عندنا لي بريروتي هنا واش كاين شي ريال تنقص منه واحد ويعطيك 0. هكا خصك تفهم هذا البروبوزيسيون. وي بيان سور كاين هو واحد ناقص منه واحد غيعطيك 0. الوغ نقول اي فري P2 اي فري. وهنا ملي تكون لا كيسيون هي il existe x appartenant à بحال هكا ديال il existe comme justification نجستيفيو على هاد la valeur de vérité. donc justification فوقتاش كنقولوا فري الا كنا بصح قدرنا نلقاو شي عدد. دونك كتقولوا فوالا ها هو لو نومبر او لا تجستيفي ليكزيستونس بيان سور. دونك هنا خصنا نجستيفيو ليكزيستونس. كيفاش غادي نديرو نجستيفيو ليكزيستونس ديال هذا العدد اكس اللي كيحقق هذه؟ غادي نقولوا il suffit de prendre x هو 1. دونك داكشي اللي غنقولوا il suffit de prendre هذه هي لا جوستيفيكاسيون. دونك il suffit de prendre x égale à 1. on a bien donc ممكن نزيد نكسبليكي هادشي هذا. on a bien x moins 1 égale 1 moins 1 égale 0. x إلا خدينا x هو واحد x moins 1 غادي تولي هي واحد ناقص واحد اللي تساوي 0. دونك بيان سور هاد x كيفي في هاد لا بروبوزيسيون. فوالا دونك هاد لا بروبوزيسيون P2 est vrai et voilà la justification. J'espère que c'est clair. On passe maintenant à la troisième proposition P3. Pour la troisième proposition P3, هنا في هذا l'exercice هذا حاولت ناخذ des propositions avec les quantificateurs حيت هما اللي شي شويه صعابين، اما الاخرين كيكونوا ساهلين. بالنسبه لهنا quel que soit n appartenant à n au carré plus n hyper. انا الهدف ديالي هو نفهمو مزيان هاد لي بروبوزيسيون افيك لي كونتيفيكاتور. دونك هنا quel que soit n appartenant à n au carré plus n hyper. هنا شنو خصنا نكونو عارفين؟ بان خصنا نفهمو لا بروبوزيسيون. اي حاجه هنا خصها تكون مفهومه لنا باش نفهمو لا بروبوزيسيون. اي حاجه في هاد لونسي خصها تكون مفهومه لنا. بالنسبه للونسومبل n كوم ان رابيل بطبيعه الحال درنا في الكور. L'ensemble n هي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. L'ensemble des nombres entiers naturels. اللي هما 0 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 jusqu'à l'infini. Alors هذه هي l'ensemble n. المعلومة الثانية n au carré plus n hyper. شنو هما الأعداد اللي هما بير؟ شنو هما الأعداد اللي تيتسموا بير زوجي؟ هما
0 2 4 6 8 10 اللي ممكن نقسمهم على جوج، يعني إلا قسمتهم على جوج غيعطينا ان نونتي. الوغ هما هادو تيسماو لي نومبر بير، هما 0 2 4 6 اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ كيل كو سوا ان ابارتونون ا ان او كار بلس ان ايبر، نحاولو نفهمو هاد بروبوزيسيون. شنو كيقول لك؟ كيقول لك كيف ما بغيتي تاخذ هاد ان، ولا كيف ما خديتي هاد ان نونتي ابارتونون ا ان او كار بلس ان غادي توقع توجور بير. هنا كيفاش غنقدروا نجاوبوا هاد بروبوزيسيون؟ واش فهمناها بعدا؟ كيما خديتي واحد اونتي ان، واحد اونتي ناتوريل ان، هاد ان او كاري بلس ان غتلقاه توجور بير. هاد العدد هذا اللي هو فيه ان او كاري وتزيدو ان كيكون توجور بير. هنا صراحة شنو محتاجين؟ هنا من الأحسن نكونو صرفنا دي كيسيون بحال هكا مثلا في ترون كومان كونسيرنون لا باريتي، حيت هذا ان اكزومبل اللي هو كلاسيك ان او كاري بلس ان. واخا هاد البروبوزيسيون واش صحيحة ولا خاطئة؟ كيما خديتي واحد اونتي ان او كاري بلس ان توجور بير. كاين بزاف ديال الحالات في بير و ان بير كنا كنديرو في ترون كومان، كنا كنحاولو نديستانغيو لي كا. هاد ان نشوفو مثلا هو قال لك كيلكو سوا بور تو ان ابارتونون ا ان، حنا كنشوفو الحاله ديال اذا كان ان بير تنشوفو هادشي كيفاش غادي يكون، واش بير ولا ان بير. عاوتاني الحاله الثانيه الا كان ان بير كنعوضو نشوفو هاد ان او كاري زائد ان كيفاش غادي يكون، يعني كنبوزيو ان المره الاولى 2 كا، المره الثانيه 2 كا بلس 1. ولكن هنا صراحه من الاحسن تكون عندنا المعلومه هذه. هنا كيفاش كتجاوب على هاد الفهم هادي فعلا فغي. علاش فغي؟ لان ان او كاري بلس ان هاد العدد هذا هو الا عملتي بان غيبقى لك ان زائد واحد، ان ملتيبليي بار ان بلس 1. والمعلومه اللي كنعرفو هو ان لو برودوي دو دو نومبر كونسيكوتيف سكسيسيف عدد متابعين اي توجور بير. نعطيكم اكزومبل، مثلا واحد وجوج هادو متابعين، درتي واحد فوا جوج عطيك جوج اللي هو بير. مثلا 3 و 4 تابعين، 3 في 4 بير. مثلا 5 4 و 5 4 5 20. توجور لو برودوي دو دو نومبر كونسيكوتيف كيكون بير، حيت واحد فيهم ضروري غادي يكون بير، حيت جوج عدد متابعين واحد فيهم ضروري غادي يكون بير. اذا هنا ممكن نحتاجو هاد المعلومه هادي، وعندنا كاين لي بروف اللي كيعطيوه لنا في ترون كومان كوم بروبريتي، كاين اللي كنديمونطري عليها. نقدر انا هنا فهمتها بانها فغي. شنو غادي نجي ندير؟ ملي كتكون البروبوزيسيون ديال كيلكو سوا وانا باغي نبينها فغي، كيفاش كندير؟ كنقول ليه سوا، دونك بعد بي 3 اي فغي، انا فهمتها بانها فغي، قلت لكم خصنا نفهموها، خص يكون عندنا شي شويه دي بريروكي باش نفهمو لي بروبوزيسيون. ريبونس جوستيفيكاسيون. لا جوستيفيكاسيون شنو غادي نديرو؟ La justification شنو غادي نديرو؟ soit n appartenant à n. علاش هاد سوا؟ كاع البروبوزيسيون اللي كيكونوا باينين كيلكو سوا وكنبغيو نجيستيفيو ولا كنبغيو نديمونطري ولا شي حاجه، كاين سوا واحد ان، اون برون واحد ان كيلكونك، حيت هو في لا بروبوزيسيون قال لك خذ ان كيما بغيتي، غتلقى ان اوكال بلس ان توجور بير، حنا فهمناها بانها فغي. دونك غناخدو سوا واحد ان نونتي كيلكونك كيما بغا يكون، وغادي نخدمو الخدمه ديالنا. مثلا اون n au carré plus n، نديرو ديك لا فاكتوريزاسيون اللي درنا في الاول، هي n plus 1 hyper car est un. علاش هذا بير؟ car est un produit de deux nombres consécutifs. Très bien. Alors, merci d'avoir suivi cette vidéo. On se rencontre la prochaine fois, Inch'Allah. On va la suite de l'exercice, la science J.